بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد من سلسلة دروس لا لوجيك سيكونسيال. الدرس ديال اليوم تيتعلق بلا باسكول دي فيرو. Comment il fonctionne la bascule des verrous? La bascule des verrous كما تلاحظوا معايا هنا هي عبارة على une bascule RSH. Voilà, une bascule RSH. Seulement que S est égal à D et R est égal à D bar. Donc نفس العملية ولكن le fonctionnement ديالها مختلف على la bascule RSH. اشنو تيطرا؟ دونك l'horloge هي اللي غادي تحكم لنا في لونطري. دونك l'horloge هي اللي غتحكم لنا في لانفورماسيون اللي غادي دوز من دي لكي. Il est quand H est égal à 1, Q il va recopier l'information اللي كاينه في D. ولا كانت H est égal à 0, Q il va conserver l'information اللي كانت عندها. وبالتالي اننا غادي تكون عندنا ان فيرو بحال ساروت. علاش ان ساروت؟ لان ملي تتكون اش ايتيغال 0 تتبقى لا سورتي مسورته، يعني اننا لا سورتي تتبقى فيها نفس لانفورماسيون اللي كانت افون. وبالتالي الى شلنا هاد لا طابل دو فيغيتي اللي فيها دي لوغلوج و كي الكومبليمون ديال كي بار او لا نيغاسيون ديال كي، تلاحظوا بان الى كاين تلاحظوا بان إلا كاين عندنا H est égal à 1, Q recopie l'état ديال D و Q bar bien sûr هي الكومبليمون. ما نشوفوش Q bar لأن ce sera le complément de Q، يعني la négation ديال Q. إلا كانت 1 0 كانت 1 0 كانت 0 1 كانت D تكون D bar. أنا نشوفو دابا غير D مع H. D مع H دونك عندنا 1 1 دونك Q غادي تاخد لانفورماسيون اللي كاينه وكوبي l'état ديال D. إلا كانت H0 تتبقى هاد لانفورماسيون بريزونيير في لا سورتي كي. واخا تكون H est égal à 0 ديما H est égal à 0 و 1 est égal à D، واخا تغير D ما تتغيرش كي، دائما تتبقى في لونسيان ايتا ديال D. ولكن إن فوا تتجي 1 لا سورتي كي تتاخد ليتا ديال دي، اذا هي دي بار. وملي تتجي ثاني زيرو تتبقى اون بريزونيي دي بار، زيرو اون بريزونيي دي بار واخا دي تغيرات. تتجي 1 تتاخد الان ديال دي، بالتالي لان 1 هي دي و زيرو هي دي بار. ملي تتجي ثاني 1 تتاخد ليطا ديال دي اللي هي دي بار. ملي تتجي 1 تتاخد ليطا ديال دي هي دي. ملي تتجي 0 تتبقى لانفورماسيون بريزونيير اللي هي دي. وملي تتجي ثاني 0 تتبقى لانفورماسيون بريزونيير هي دي. وبالتالي غادي نشوفوا واحد لو شيما مبسطه ديال لا باسكول دي فيرو باش تفهموها كومون اون بو لا سيمولي لواحد الشيماتيزي باغ ان انتريبتور سوا اوفير سوا فيرمي. نجيو ناخدو لو طابلو اللي عندنا هنايا. سي لو كونتور سي اش و دي و كي ايطوال هي لا سورتي ريسونت و كي هي لا سورتي اونتيريور بحال قلنا كي ان و كي ان بلس 1. دونك لاحظوا معايا هنا سي 0 دي 0 لا سورتي اش غادي تكون فيها؟ تكون فيها كي، يعني لونتيريور اللي كانت قبل. ملي تتكون سي 0 و دي 1 واخا تغير دي تتبقى لا سورتي لا ميم هي كي. ملي تتولي سي 1 اتونسيون هنا غادي تغير. علاش؟ لان دي ولات 0 كيفاش غتولي كي طوال غتولي 0. ملي عطاتنا 1 غتولي 1. دونك هنا إليا دونك دو كا. دونك هذا هو لو فيرو اللي قلنا. لو فيرو اللي تيتحكم فيه هو لو كونتور، هو l'horloge. Donc, il y a donc deux cas. Lorsque C est égal à 1, ملي تكون C est égal à 1, هاد لي دو كا، ملي تكون C est égal à 1 تيكون عندنا Q يعني لا سورتي Q reproduit l'entrée D، يعني أن تتاخد اللي كاين في الدي تكون هو اللي تيكون في لا سورتي. On dit que le circuit est transparent. كيفاش تنقولوا لو سيركوي؟ تنقولوا لو سيركوي elle est transparent، يعني اللي كاين في الدي كاين في لا سورتي واضح. Mais lorsque C est égal à 0 qui conserve la valeur qu'il avait avant، يعني غادي لا سورتي غادي تبقى في l'état antérieur اللي كانت avant. Les variations possibles de D واخا تغير D
بحال مثلا في هذا لوكا هذا واخا تغيرات الدي ما بقات عندها aucun effet. Les variations possibles de D n'ont plus aucun effet. On dit que le circuit est verrouillé. Donc, on peut le schématiser. Donc, le comportement de la bascule D transparent est بحال interrupteur fermé. Donc, من D تدوز automatiquement le Q. وبالتالي وملي تتكون verrouillé donc D تتكون Q étoile تتكون égal à Q اللي هي شنو هي؟ اللي هي l'état antérieur ديال la bascule. Alors نشوفوا دابا comment ça se passe في الكرونوغرام ديال la bascule D. Voici un exemple d'évolution dans le temps où l'on suppose que Q est à 0 au départ. لاحظوا معايا عندنا un signal carré ديال l'horloge وعندي une variation ديال D. هنا عندي 1 0 1 0 1 0 وبالتالي le signal ديال D n'est pas périodique. وعندي la sortie ديال Q. لاحظوا معايا انني هنايا إلا استعملنا لو سينيال دولورج كيما قلت ان لاحظوا معايا ان فوالا عندنا انني لو سينيال ديال لوغلوج مالو هنايا هو عندنا 1 غادي نهودو بهذه الطريقه هذه وغادي نخليه بلو روج باش يوضح لنا اكثر. هنا عندنا سي est égal à 0 d'accord malgré que D est égal à 1 voilà عندنا هنا D est égal à 1 mais Q est égal à 0. علاش؟ لأن كانت فيغويي فيغو هنايا كانت كوم ان انتريبتور لي اوفير كوم ان انتريبتور لي اوفير. إلا جينا نديرو بحال هكا كوم ان انتريبتور لي اوفير دونك غنريبريزونتيوها كوم ان انتريبتور اوفير داكور. دونك اش غادي يطرا دابا إلا جينا ندير بلو فيغ باش يعطينا أكثر. إلا شدينا هاد لا فالور ديال سي كي تيغال 1 وهودناه هنايا داكور. دونك هنا سي تيغال 1 دونك اش غادي يدير هنايا؟ هنا دي غتكوبي هنا كيو غتكوبي لنا لا فالور اللي كاينه في الدي. دونك لاحظوا معايا ان فوالا إيسي كانت عندنا 0 ها هي 0 إيسي كانت 1 عندنا 1 إيسي كانت 0 عندنا 0 إيسي كانت 1 عندنا 1 اش طرا إلى la sortie Q il a copié l'état ديال D. أرونا دابا ملي اتيغال 0 ملي سي ثاني اتيغال 0 اش قلنا هنايا؟ قلنا بان هنايا غادي يكون عندنا ان انتريبتور فيرمي وهنا ان انتريبتور اوفير. اش طرا؟ دونك غتبقى ليطا اللي كانت عليها افون. شنو هي ليطا اللي كانت عليها افون؟ هي واحد. دونك مالغري كو دي هاهي هودات للزيرو هنايا ولكن بقات لان الى كونسيرفي ديك ليطا. علاش؟ لان الى فيرويي وبالتالي مسدوده لان لانفورماسيون ما تدوش. هاد لانفورماسيون اللي كاينه هنا ما تدوش تتبقى محتفظه بلانفورماسيون اللي كانت افون. هنا il va copier la même chose. il va copier من il va copier l'information اللي كاينه هنا تكوبي هنا. وبالتالي هنا كيفاش كانت دي كانت 0 هي كوبيتها هنا. دونك هنا تكوبيت لانفورماسيون اللي كاين هنا وهنا تكوبيت لانفورماسيون اللي كاين هنا وهنا الى كونسيرفي ليطا اونتيريور وهنا الى كونسيرفي ليطا اونتيريور. الى بغينا نقولوا نشيماتيزيو هنا قلنا كيفاش غادي تكون هنا كيفاش غادي تكون كوم ان انتريبتور هنايا كوم ان انتريبتور لي كوم ان انتريبتور pardon نديرو بلو روج كوم ان انتريبتور لي فيرمي باش يبان لنا اكثر كوم ان انتريبتور لي فيرمي. هنا كوم ان انتريبتور لي اوفير وهنايا كوم ان انتريبتور لي فيرمي. بالتالي لاحظوا معايا هنا في الانتريبتور فيرمي قلنا كي الى كوبيي دي. في الانتريبتور اوفير الى كونسيرفي ليطا antérieur. في l'interrupteur fermé il a copié Q il a copié D وهنا ملي كان ان انتريبتور اوفير
الى كونسيرفي ليتا اونتيريور اللي قلنا حنايا او ديبار كانت كي ايتيغال زيرو. وبالتالي بهذا الكرونوغرام ولا طابل دو فيريتي تنظن بان ولات لا باسكول دي فيرو سهله للفهم، وبالتالي ممكن الانسان انه يدير دي زيكزيرسيس او يتعمق في البحث اكثر. الى هذا الحد استودعكم الله، والى درس قادم ان شاء الله.